10 فواكه وخضروات هي الأكثر حجماً في العالم. رقم 10: ثمرة الكرنب الأجعد الأكبر حجماً. حصل مهندس ميكانيكي يدعى جون إيفانس من ألاسكا على 9 أرقام قياسية نظراً لامتلاكه 9 خضروات عملاقة، ومنهم ثمرة الكرنب الأجعد التي تزن 34 كيلوغرام. لقد حصلت على الرقم القياسي العالمي في عام 1998. رقم 9: البطاطس الأكبر حجماً في العالم. تم حصد هذه الثمرة بواسطة المزارع الألباني سكايلتسن هات من مدينة تيلو. عندما ذهب لإخراج هذه الثمرة من الأرض، اكتشف أنه قد حصد ثمرة البطاطس الأكبر حجماً في العالم. رقم 8: ثمرة الجزر الأثقل وزناً في العالم. قدمها أيضاً جون إيفانس. كانت ثمرة الجزر هذه هي الأثقل وزناً على الإطلاق، ويبلغ وزنها 8 كيلوغرام فاصلة 61. رقم 7: ثمرة الخيار الأكبر حجماً في العالم. حطمت هذه الثمرة الرقم القياسي السابق والذي يبلغ 89 سنتيمتر في جمعية المزارعين الهواة بإنجلترا، حيث وصل طول هذه الثمرة إلى 90 سنتيمتر. رقم 6: ثمرة القرنبيط الأكبر حجماً بوزن 14.1 كيلوغرام. حصد هذه الثمرة أيضاً جون إيفانس، ويبلغ وزنها أكثر من 14 كيلوغرام، مما جعلها الأكبر حجماً في ألاسكا في عام 1997. رقم 5: ثمرة البروكلي الأثقل وزناً بوزن 15.8 كيلوغرام. كانت هذه الثمرة هي سبب حصول إيفانس على أول رقم قياسي في عام 1993. رقم 4: ثمرة الكاكايا الأكبر حجماً. من المؤكد تعد هذه الفاكهة من أكثر الفواكه المجهولة بالنسبة للكثيرين. تنمو هذه الفاكهة في الهند ولها مذاق حلو، ولكنها فاكهة كبيرة الحجم دون شك. رقم 3: ثمرة القرع الأكبر حجماً في العالم. قام بزراعتها كين ديف في نورفولك بولاية فيرجينيا في الولايات المتحدة الأمريكية. كان الأمر بحاجة إلى شخصين من أجل حملها إلى مكان العرض الخاص بجمعية المزارعين الهواة في بلدة سومرسيت بإنجلترا. دخلت هذه الثمرة العملاقة موسوعة جينيس للأرقام القياسية. رقم 2: ثمرة البطيخ الأكبر حجماً في العالم. حازت هذه الثمرة على جائزة ثمرة البطيخ الأكبر حجماً في العالم. قام بزراعتها لويد رايت، ولعائلة هذا الرجل تاريخ طويل في البطيخ. في عام 1979 تم تحطيم الرقم القياسي لأول مرة بثمرة بطيخ يبلغ وزنها أكثر من 90 كيلوغرام، ومن ثم تم تحطيمه من جديد في عام 1985 بثمرة بطيخ يبلغ وزنها 117 كيلوغرام. وننتهي برقم 1: ثمرة اليقطين الأكبر حجماً في العالم. تم زراعتها بولاية رود آيلاند بالولايات المتحدة الأمريكية، وهي حتى الآن ثمرة اليقطين الأكبر حجماً في العالم. تم تقديمها في معرض توبفيلد بولاية ماساتشوستس الأمريكية. كان من الممكن للآلاف من الأشخاص أن يأكلوا من هذه الثمرة، لأن وزنها يبلغ 766 كيلوغرام، أي ما يقارب طن. هذا كل شيء لليوم يا أصدقائي. أي من هذه الفواكه والخضروات فاجأك حجمها؟ اترك تعليقا. لا تنسى الضغط على زر أعجبني والاشتراك معنا في القناة.